السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي ندير واحد حلوة دواز اتاي ساهله ماهله، ما فيهاش بزاف المقادير. غادي نحتاجو لهاد الحلوة 110 غرام ديال الزبده. انا درت الزبدة ديال البواطه، غير ديال الزبدة النباتية اللي كتباع في دوك البواطات. نص كاس ديال السكر الصقيل او سكر glacé. هنايا غادي نبدي نخدم الزبدة مع السكر glacé، نخلطها مزيان غير ب spatula. نمزج الزبدة مع السكر glacé. الزبدة ديالي بحرارة المطبخ، هنا كنمزجها مزيان. غادي نستعمل يديا باش نخلط مزيان باش تمزج لي مزيان مع السكر. هنا حتى كيولي القوام ديالها بحال ال pommade. نمزجها مزيان مزيان. غادي نضيف الملحة، قبيصه ديال الملح باش تعدل لي المذاق. غنمزجها مع الخليط. غادي نضيف بيضة. غنخلطها مزيان. غنستعمل هنايا الضراب اليدوي، نخلطها مزيان. هنا غادي نضيف واحد المعلقة ديال المايزينا، نخلط الخليط ديالي مزيان. هنا غادي نضيف واحد الكيس ديال la vanille، نخلط مزيان. من بعد ما خلطت مزيان غادي نضيف الدقيق. غادي نضيف الكاس الاول، غادي نضيف عليه واحد الكيس ديال خميره ديال الحلوة. نخلطو مزيان، نجمع به العجينة. هنايا غادي ندير غير كاس ونص ديال الدقيق، وغادي نقول لكم علاش غادي نخلي العجينة جارية. غادي نعاود ندير نص كاس ديال الدقيق. ها هو نص كاس ديال الدقيق، وغادي نخلط. هنايا العجينة بقات عندي جارية، غادي نقسمها على جوج. هنا ملي كنبغيو نديرو الكاكاو ولا نلونو العجينة ديالنا ولا نديرو فيها شي منكهات، شي نكهات، ضروري خصها تبقى هكاك جارية. هنايا هاد العجينة اللي غادي تبقى لي بلونها غادي نزيد لها واحد جوج معالق ديال الدقيق، نجمعها بهم تولي على القوام اللي غادي تشوفوا. ها هي صافي. غادي نحتفظ بها في كيس ديال بلاستيكي، كيس غذائي. هنا غادي نجيب النصف الاخر، غادي ندير له واحد المعلقة ديال الكاكاو كما كتشوفوا، نخلطو مزيان. هنا غادي تبقى لي العجينة عاد جارية كتلصق في اليدين، غادي نزيد لها واحد 2 معالق ديال الدقيق كما كتشوفوا. المهم عندكم ميزانكم، كتزيدوا معلقه ديال الدقيق وإلا خصها عاد. هنايا غادي نلفهم في الكيس بلاستيك ديال الغذائي. هنايا غادي نبدي نكورهم، غنخليهم 5 دقائق عاد نبدي نكورهم. هنايا كل كره فيها 4 غرام كما كتشوفوا. درت اللون الاسود ديال الشكلاط والعادي. كما كتشوفوا درت كرات متساويين فيهم 4 غرام، وكل كل كل لون غادي ندير منه 3 الكرات. كما كتشوفوا كندير كره بيضاء والاخرى ديال الشكلاط كحلة والاخرى بيضاء، 3 3 وحده مور وحده، يعني لون مور لون. كنكورهم بين يديا كما كتشوفوا. ها هو دا كيعطيني اللوان. كنعاود نفس العملية كما كتشوفوا. هنايا لما ضبطتش معكم ديك ما تجمع لكمش فلوس، ديروا كوروها مزيان غادي يتجمع باش يعطي داك الشكل الزوين. كنكمل على نفس المنوال، كندير الكرات ديالي كنجمعهم هكا ونكورهم بين يديا، ندورهم بين يديا باش تعطيني الشكل اللي كتشوفوا. كنكمل هنا كنجيب اللاطه ديالي، كنستمر نفس العملية. كنجيب اللاطه ديالي كنستف فيها الحلوة ديالي. ها هي اللاطه ديالي فيها الورق papier cuisson، ورق الطبخ. كنستف الحلوة ديالي كندخلها للفران على نار مهيله. هنايا هي الحلوة ديالي كما كتشوفوا وجدات. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش تابوناو معايا في la chaîne ديالي وشجعوني باللايكات ديالكم. السلام عليكم.